السلام عليكم، اهلا بيكم في كورس صناعة فيديوهات السبورة البيضاء. والنهاردة مع محاضرة مهمة جدا، وهي ازاي بنعمل تناسق ما بين الصوت والصورة. وبنهاية محاضرة النهاردة كده يبقى انتهينا من المستوى الاول او مستوى المبتدئين في كورس الوايت بورد انيميشن، او بنسميها مستوى بيجنر. بعد كده هنبدأ بقى المستوى الاحترافي او المستوى المتقدم اللي احنا بنسميه ادفانسد. نيجي بقى لمحاضرة النهاردة عشان نعرف ننسق ما بين الصوت والصورة بشكل احترافي. تعالوا نبدأ مشروع بشكل عملي، نعمل مشروع من البداية للنهاية. ازاي نسجل الصوت، وازاي نعمل مونتاج للصوت، وازاي نضيف الصوت على برنامج الفيديو سكرايب، وازاي نبدأ اخد الصور من برنامج الفيديو سكرايب واركبها على الصوت بحيث في النهاية يطلع عندي فيديو متكامل. ويلا بينا نبدأ المشروع بتاعنا. اول حاجة في المشروع هي ان احنا نعمل التعليق الصوتي، واحنا قلنا بنرجع لبرنامج اوداسيتي. طبعا دي واجهة البرنامج. بنبدأ التسجيل من الزرار الاحمر هنا زي ما احنا شرحنا قبل كده، وقلنا في بداية التسجيل انت تسيب حوالي ثانيتين او 3، وده لثلاث اسباب. اول حاجة تتأكد ان المايك بتاعك شغال، تاني حاجة بتتأكد ان المكان اللي انت بتسجل منه مفيهوش دوشة، تالت حاجة بتستفيد من الجزء دوت في عمل مونتاج لباقي التسجيل. تعالوا كده نبدأ التسجيل مع بعض. نضغط هنا على الزرار الأحمر أهو. فيديوهات السبورة البيضاء بتمر بثلاث مراحل. أول مرحلة هي كتابة السكريبت، وتاني مرحلة هي تحويل السكريبت لصوت، وتالت مرحلة هي إنشاء فيديو الوايت بورد أنيميشن. كده احنا خلاص سجلنا. بقى نبدأ نوقف التسجيل، بضغط على العلامة دي كده. طبعا نبدأ بعد كده بقى نعمل مونتاج للصوت اللي احنا سجلناه. نيجي بقى من البداية، احنا بناخد اي جزء منه كده واعمل له سايلنت. بعد كده ابدأ اروح على قائمة افكت واختار نويز ريموفال ريبير، وقلنا بنختار نويز ريدكشن، ونقول له جيت نويز بروفايل عشان ناخد الدوشة الموجودة في الجزء ده واطبقها على باقي التسجيل بتاعك. وبعد كده بحدد الكورس اللي هو كنترول ايه، وروح تاني على قائمة افكت وبرده نويز ريموفال اند ريبير، ونختار نويز ريدكشن، والمرة دي بقى نقول له ايه ريديوس. وقلنا الاول حاجة نعمل بريفيو اتأكد من الصوت تمام، وبعد كده نقول له ايه اوكي. كده احنا شلنا كل الدوشة. نبدأ بقى الغي الجزء الاولاني ده، اسيب بس مدة يعني حاجة بسيطة جدا. طبعا بحدد وبدوس على ديليت من الكيبورد. نبدأ كده نسمع. فيديوهات السبورة البيضاء بتمر بثلاث مراحل. اول مرحلة هي نبدأ الجزء الفراغ دوت، اشيل الدوشة اللي فيه، بنحدده كده تاني عشان لو في سلايب او مثلا في صوت تك وانت بتتكلم كده نشيلها علشان يبقى التسجيل بتاعك احترافي. نيجي للجزء التاني ده. طبعا لو انت خايف وخايف ربما تاخد حتة من الكلام بتاعك، تبدأ تكبر التراك زي ما احنا قلنا، وتبدأ تحدد اهو كده، وتقول له سايلنت، ونبدأ نسمع التسجيل من البداية اهو. اول مرحلة هي كتابة السكريبت، وتاني مرحلة هي تحويل السكريبت لصوت، وتالت مرحلة هي نبدأ بقى ان احنا اشيل برضو هنا الصوت اللي هنا ده سايلنت، وابدأ نسمع سكريبت لصوت. وتالت مرحلة هي انشاء فيديو الوايت بورد انيميشن. كده احنا خلصنا. طبعا كل اللي جاي ده ده حاجة زيادة كده ابدأ احددها كلها واقول له ديليت، ونحدد كمان الجزء ده واقول له ديليت، ونشيل الدوشة اللي في الجزء الاخير ده. تعالوا بقى نرجع نسمع كده التسجيل من البداية تاني. فيديوهات السبورة البيضاء بتمر بثلاث مراحل. اول مرحلة هي كتابة السكريبت. طيب احنا شايفين كده الجزء ده حاسين فيه فراغ كتير، فانا ابدأ اشيل الجزء ده كده ونشوف. ثلاث مراحل. اول مرحلة هي برضه نشيل جزء تاني منها كده. مراحل. اول مرحلة هي كتابة السكريبت. نبدأ نشيل برضو جزء من ده كده.
نبدأ كده نسمع صوت تاني، هي كتابة السكريبت. وتاني مرحلة هي تحويل. لسه برضو حاسس ان هو ايه الجزء ده كبير. نسمع كده كتابة السكريبت. وتاني مرحلة هي تحويل السكريبت لصوت. وتالت مرحلة طبعا برضو حاسين ان الجزء ده كبير، فهنبدأ ايه اشيل منه جزء اهو. نسمع. وتالت مرحلة هي انشاء فيديو الوايت بورد انيميشن. كده اظن الصوت ايه تمام. نيجي بقى عايزين نعلي الصوت بتاعنا. بنخش اول حاجة نحدد الملف كله كنترول ايه، ونخش على قائمة افكت ونختار حاجة اسمها فوليوم اند كومبريشن، ونختار امبليفاي، ونبدأ نعمل بريفيو للصوت. فيديوهات السبورة البيضاء بتمر بثلاث مراحل. اظن الصوت كده كويس، اقول له ايه ابلاي. طيب نيجي بعد كده قلنا ناخد الجزء الاول ونعمل حاجة اسمها الفيدنج، برضو من قائمة افكت واختار فيدنج، ونختار اول حاجة في بداية التسجيل فيد ان عشان يبدأ يعلى الصوت تدريجي. نسمعها كده. فيديوهات السبورة البيضاء بتمر بثلاث مراحل. نيجي بعد كده لنهاية اللي هو التسجيل، وبرضو قائمة افكت ونختار اللي هي فيدنج وفيد اوت. نسمعها كده بورد انيميشن. تمام كده. بعد كده بقى ايه نرجع بقى نعمل اكسبورت للتسجيل بتاعنا من فايل واكسبورت ايديو، وهنا اكسبورت تو كمبيوتر، ونبدأ زي ما احنا قلنا نسمي التسجيل بتاعنا الوايت بورد. نتأكد ان الصيغة بتاعة الملف هي الام بي 3، واقول له هنا ايه اكسبورت. كده خلاص اتخزن الملف عندك على الايه على الجهاز بتاعك. نبدأ بقى ايه نروح على برنامج الفيديو سكرايب، وابدأ اخد الصوت ده وادخله على الفيديو سكرايب. نحاول بقى نغير خلفية هنا السبورة، وليكن مثلا نختار هنا ايه الوان، مثلا لون زي ده كده، ونحاول نختار حاجة مثلا زي دي كده، زي السبورة دي، واقول له ايه موافق. نيجي بعد كده عايزين مثلا نختار زي ورقة بنكتب عليها كده، فاقول انا هنا ايه بيبر، واقول له سيرش. نحاول نختار حاجة مناسبة، ممكن نختار الورقة دي كده، نسحبها كده ونحاول ان احنا ايه نكبرها. نيجي بقى عشان في كل مرة بقى ما يحاولش بقى يغير لك الوضعية ديت، فاحنا نروح قافلين الرسم من علامة الاف اللي هنا من التعديل الخارجي، وروح قافلين هنا ايه الصورة كده. مهما بيتحرك في الشاشة خلاص الورقة ثابتة ايه مكانها. نيجي بعد كده بقى ان انا ايه ابدأ اجيب التعليق الصوتي زي ما احنا قلنا من علامة الميكروفون. تجيبه عندك من الجهاز من المكان ده، وهتلاقي عندك الوايت بورد اهو اوبن، ونبدأ نقول له ايه موافق. نسمع كده الصوت مع بعض. فيديوهات السبورة البيضاء بتمر بثلاث مراحل. اول مرحلة هي كتابة السكريبت، وتاني مرحلة هي تحويل السكريبت لصوت، وتالت مرحلة هي انشاء فيديو الوايت بورد انيميشن. طيب نيجي بقى ان احنا ايه طبعا احنا نكبر هنا بقى الشاشة دي كده، نخليها ايه في الوضع ده كويس، ونثبت الكاميرا على الوضع ده. عايز بقى ان الرسمه بتاعت الورقه دي ما تجيش ان هي تترسم بقى، فانا هلغي الانيميشن خالص والغي الترانزيشن بتاعها ونثبتها على كده. طيب عايزين بقى نكتب ايه اللي هي فيديوهات السبوره البيضاء بتمر بثلاث مراحل. نروح على برنامج الانكسكيب، وهنبدا بقى ندوس على علامه الايه، ونختار هنا احنا مختارين خط اللي هو النسيب، مفيش مشكله، ونبدا نكتب. هنقول مثلا هنا فيديوهات، طبعا كتاب باللغه العربيه، فيديوهات السبوره البيضاء. ممكن اقول مثلا هنا ايه مراحل فيديوهات السبوره البيضاء، مراحل فيديوهات السبوره البيضاء. نضغط على علامة السهم ده الأول، وبعد كده بيس، ونختار أول اختيار، وأعمل إيه؟ وأعمل حفظ.
ونكتب هنا كلمة ايه مثلا مراحل، واقول له ايه سيف. نروح بقى للبرنامج ونبدأ نعمل لها ادراج. طبعا متخزنة عندك على الجهاز from my computer اهي، ادي كلمة مراحل ونقول له open، جابها لك اهي. طبعا نحاول بقى ان احنا ايه نظبطها. طبعا ممكن نحاول ان احنا نجيب زي خلفية كده نكتب عليها مثلا، نقول مثلا هنا open ونختار حاجة مثلا كخلفية بيضة مثلا عندك على الجهاز اهي، نختار الخلفية دي اهي ونظبطها ونجيبها كده. ممكن نحاول مثلا نخلي اللون بتاعها لون ايه بحيث يبقى ظاهر في الكلام ده. طبعا هنا ايه واخد بالك هنا الكلام جاي خلف الصورة، فنعدله ازاي؟ ان احنا ايه نيجي هنا اجيب دي مكان دي كده، نعدلهم من تحت كده ظهرت ادي عندك الايه الكلام اهو. عايزين بس نلون الخلفية دي البيضة، اضغط عليها ونختار ايه شيل اوت، واختار مثلا اللون ممكن يكون الاصفر مناسب للون الازرق. تمام كده. طيب نحاول بقى انك انت تظبط بحيث تكون على قدها بالظبط كده. نيجي بعد كده الكتابة نظبطها بحيث تبقى ايه على قدها بالظبط كده كويس اهي. طيب نيجي نثبت الكاميرا على الوضع ده كده ونعمل بريفيو من البداية. فيديوهات السبورة البيضاء بتمر بثلاث مراحل. أول مرحلة هي كتابة السكريبت، وتاني مرحلة هي تحويل نيجي بقى ممكن بدل اللي هي السبورة اللي هي لونها أصفر دي كده، بدل ما هي كأنها بتدهن كده، ممكن نحاول نجيب لها مثلا قلم بيكتب يكون باللون الأصفر من غير إيد، نو هاند. تمام كده. ونختار القلم مثلا الأصفر ده بيكتب اللون الأصفر ونقول موافق. تعالوا كده نجرب. فيديوهات السبورة البيضاء بتمر بثلاث مراحل. أول مرحلة هي كتابة السكريبت، وتاني مرحلة هي نيجي بعد كده لإيه للجزء بتاع الكتابة. ممكن نختاره مثلا كتابة نو هاند ونقول موافق. تعالوا كده نجرب. فيديوهات السبورة البيضاء بتمر بثلاث مراحل. أول مرحلة هي كتابة السكريبت. ملاحظ ان الصوت هنا ايه في فرق بين الصوت ما بين الكتابة، فاحنا بنعمل ايه بقى؟ نتعدل بقى في الوقت بتاع الرسمة، بدل ما هي 1 ثانية نخليها نص، ونخلي الترانزيشن هنا ايه نص، ونرجع بقى للرسمة نحاول نخليها برضو ايه نص، ودي ايه ودي نص ثانية، واقول له موافق. وتعالى كده نشوفها ظبطت ولا لا. فيديوهات السبورة البيضاء بتمر بثلاث مراحل. اول مرحلة هي كتابة السكريبت كده ظبطت. وتاني بعد كده بقى ايه نحدد المراحل. هقول هنا مثلا على الكتابة هنا بقى بتاعت البرنامج اكتب رقم 1 اهي، واقول له ايه ونختار اللون بتاعها مثلا وليكن اللون ده، واقول له موافق، ونحط 1 هنا. طب انت عايز بقى تعمل زي كده ايه خلفية لرقم 1، ممكن نختار نفس الخلفية اللي هي الصفرة ديت كده، واختار منها كوبي وبعدين بيست، ونبدأ نسحبها كده لتحت اهي، ونصغرها على قد رقم ايه رقم 1. طبعا هنجيب دي هنا كده اهي بعد ايه المفروض هي قبل رقم 1. تمام كده. طيب نحاول بقى ان احنا نحركها، ممكن بقى نخليها زي ايه علامة السمبوكسة كده، ونجيب الواحد بالمنظر ده. ممكن نكبر شوية الواحد، نظبط الترانزيشن بتاعها نص ثانية كويس خالص، والترانزيشن ممكن نلغيه خالص لان كده كده في نفس الرسمة. نيجي للواحد هنا ايه نختار 4/10 ونخلي هنا الترانزيشن ايه. اول مرحلة كان بيقول لك ايه بقى؟ اول مرحلة هي كتابة السكريبت، فانا احاول بقى اجيب صورة بتعبر عن كتابة السكريبت. هروح هنا على البرنامج وعلى السيرش، واقول هنا ايه كلمة رايت.
باللغة الإنجليزية رايت واقول له سيرش. احاول بقى ان انا اجيب صورة معبرة. طبعا ممكن ناخد حاجة زي كده اهي، كتابة السكريبت، ادي رقم 1. نظبط هنا الترانزيشن بتاعها والوقت، هنا نخليها نص ثانية ودي نص كده، ونبدأ نشوف. نعرض كده الفيديو يلا من البداية. طبعا اول حاجة نثبت بس الكاميرا على الوضع ده عشان ما ننساش. نحدد الصور كلها، الغي الوضع القديم واثبتها على الوضع ده، ونبدأ التشغيل من البداية. فيديوهات السبورة البيضاء بتمر ب3 مراحل. اول مرحلة هي كتابة السكريبت، وتاني مرحلة هي تحويل السكريبت لصوت، وتالت مرحلة هي ممكن هنا مثلا مراحل فيديوهات السبورة البيضاء عشان اديها زي حركة كده تشد الانتباه، ممكن اعمل لها حركة مورف. بمعنى ايه؟ نرجع هنا برضو للكتابة دي تاني واختار منها نسخة وبيست على نفس الوضع هو، ونيجي للصورة التانية اختار بدل ما هي درو نخليها ايه؟ مورف، ونخلي كلير ايتم، ونيجي هنا للون الكلر بدل ما هي كانت باللون الاسود تظهر بعد كده باللون الايه؟ باللون مثلا نختار لون مختلف وليكن اللون الاحمر، ونقول موافق، ونخلي الانيميشن 0 والترانزيشن ايه؟ 0. وتعالوا كده نشوف التأثير بتاعها. طبعا احنا نسينا هنا حاجة ما عملناهاش في المورف، انك انت عاوز مورف بقى من انهي صورة؟ من اخر صورة اللي هي الصورة دي كده، واقول له ايه؟ موافق. تعالوا كده ايه ونثبت الكاميرا على الوضع ده، ونبدأ نعرض من البداية كده اهو. فيديوهات السبورة البيضاء بتمر ب3 مراحل. اول مرحلة هي كتابة السكريبت، وتاني مرحلة هي تحويل السكريبت لصوت، طيب نتأكد بقى ان احنا ظبطنا المرحلة الاولى مع الصوت. هي كتابة السكريبت، وتاني مرحلة هي تحويل السكريبت لصوت. طبعا هنا ايه لاحظنا ان ايه؟ في تأخير الصوت عن الصورة، فاحنا بنظبطه ازاي؟ نيجي لدي هنا مثلا نخلي الوقت بتاعها مثلا ايه؟ ممكن ما خليلهاش وقت خالص. نيجي مثلا للواحد نسيبها كده ونجرب نشوف اهو. نيجي هنا للكتابة دي احنا خليناها نص عادي، ممكن الغي الترانزيشن بتاعها لان في نفس الصورة اهي، ونحاول ان احنا نكبر دي شوية. هي كتابة السكريبت، وتاني مرحلة هي تحويل السكريبت لصوت. نيجي بقى انا عايز تاني مرحلة بقى انقل مثلا اجيب سهم مثلا، فعادي جدا اروح رايح هنا واكتب ايه؟ ارو واقول له سيرش. نبدأ بقى نختار سهم يكون ايه؟ مناسب للرسمة بتاعتنا. ممكن نختار مثلا نقول حاجة زي دي كده اهي. طبعا احنا عايزين ايه؟ نقلبها الناحية التانية، بنخش عليها كده واقول له هنا ايه؟ فليبد ايمج، يعني اعكس الصورة الناحية التانية. هو جابها لك كده، تتحكم انت بقى فيها وتروح انت ايه؟ لففها زي ما انت عايز، وتبدأ تصغرها وتعمل اللي هي ايه؟ المرحلة التانية. ممكن السهم ده مش مناسب، نشوف حاجة تانية غيره. هنا اقول ارو، ممكن نختار السهم ده اعكسه الناحية التانية، فليبت، واقول له موافق. كده جاب لك السهم. بقى نبدأ ان احنا ايه؟ نظبطه. خليها كده. نيجي بقى للوقت بتاعه هنا، خليه مثلا ايه؟ نص كده، والترانزيشن نخليه 0، واظبط الكاميرا على الوضع ده كده، ونبدأ بعد كده نكتب رقم 2. ممكن اختار دي هنا كوبي اهي، كوبي وبعدين بيست، وتيجي عليها كده وايه؟ وتسحبها تحطها هنا. عايزين نكتب رقم 2، اروح للبرنامج واكتب رقم 2، ونخلي لونها اللون ده، نقول موافق. ادي رقم 2.
رقم 2 كان بيقول لك هنا بقى في الصوت نثبت طبعا الايه الكاميرا. طبعا ناخد هنا 2 نحطها في المكان بتاعها هنا، وناخد الصورة دي برضو نحطها بعد السهم، ونثبت الكاميرا على الوضعين دول في الوضع ده كده ايه، والغي الوضع القديم وثبت الوضع الجديد. تعالوا نعمل كده بريفيو. بقى هي تحويل السكريبت لصوت. وتالت مرحلة هي طيب نيجي بعد كده بقى ليه اللي هي تاني مرحلة تحويل السكريبت لصوت. فانا عايز صورة معبرة، او نشوف مثلا صورة موجودة عندك هنا. ممكن مثلا نختار الصورة دي، صورة معبرة اهي، ونحطها هنا، ونثبت الكاميرا على الوضع ده، ونعدل بقى في الايه في الصورة بتاعتنا، خليها نص ثانية. نيجي بعد كده ناخد السهم ده نسخة ايه كوبي وبيست، وابدأ ناخدها تاني هنا بقى ايه، واعكس بقى الايه الرسمة بتاعتنا. خش على الرسم هنا من جوه واقول له فليب، يعكسها لك على طول. خلاص كده ايه، طبعا وتروح لافف الرسمة انت بالمنظر ده، وتصغرها بقى زي ما انت ايه زي ما انت عايز. نظبط الوقت بتاعها نص كده، طبعا هي كده كده متظبطه معاك، بس نظبط الكاميرا تاني على الوضع الجديد ده، الغي القديم واظبط الجديد. طيب رقم 3 كان بيقول لك ايه، عايزين بقى اللي هو انشاء الفيديو. فعايزين حاجه تقول هنا رقم 3 وانشاء الفيديو. فنبدا نختار دي برضو تاني هنا كوبي وبيست، واسحبها كده احطها هنا، ونجيب هنا بعد كده رقم 3، نختار اللون ده واقول هنا ايه موافق، ونجيب رقم 3 نحطها هنا. طبعا نسحب المفروض الخلفية ديت هنا بعد السهم ده، ورقم 3 هيكون بعد السهم ده، ونثبت الكاميرا على الوضع ده كده. طيب نتأكد بس من التوقيتات بتاعتهم مظبوطة، ورقم 3 برضو التوقيت بتاعها مظبوط، ونخليها ايه ترانزيشن بتاعها 0. نيجي بعد كده كان تالت حاجة او تالت مرحلة هو انشاء الفيديو. فعايزين صورة معبرة. اروح رايح هنا مثلا عايزين هنا مثلا نقول فيديوز، سيرش واكتب ايه فيديو، واقول له سيرش. نختار اي حاجة بقى تعبر هنا عن الفيديو، اي صورة معبرة يعني. ممكن نختار مثلا صورة الجهاز ده. نيجي بعد كده بقى السهم، ناخد بقى السهم الاخير، وهنا كوبي وبعدين بيست، واسحب السهم ده ايه كده، ونحاول ان احنا ايه نصغره بقى، ونحطه طبعا بعد الايه بعد الصورة. طبعا ممكن نثبت الكاميرا على الوضع ده كله كده من البداية خالص، ترجع لأول صورة وكنترول، وتبدأ بقى ايه تكلك على كل صورة في المشهد بتاعك، تضغط على السهم ده وتبدأ ايه تكلك عليهم كلهم عشان تظبط الكاميرا عندك. تلغي الكاميرا القديمة وتثبت الكاميرا الايه الجديدة. تعالى كده بقى نشوف تناسق الصوت مع الصورة ظبط ولا محتاجين نغير في التوقيتات. فيديوهات السبورة البيضاء بتمر بثلاث مراحل. أول مرحلة هي كتابة السكريبت، وتاني مرحلة هي تحويل السكريبت لصوت، وتالت مرحلة هي إنشاء فيديو الوايت بورد أنيميشن. في اختلاف بين الصوت وبين الصورة. طيب نرجع بقى من البداية كده نظبط كل حاجة هنا. ممكن نخلي دي بقى الوقت بتاعها ايه خلاص، والبوز بتاعها 0. نيجي هنا دي كده نخلي الوقت بتاعها البوز هنا 0. نيجي بعد كده للكتابة دي نخلي الترانزيشن هنا ايه 0. التانية دي احنا كده ظبطينها المورف. نيجي بعد كده للورقة اللي هي دي نخليها ايه 0. الواحد ده
ممكن نخليها ايه 0 برضو. نيجي للرسمة دي مظبوطة كده. السهم التاني كويس. ها التوقيت بتاع الصورة اللي بعد كده زي ما احنا قلنا الرقم ده هنا ده نخليها ايه 0. نظبط بقى الرسمة التانية برضو مناسبة. السهم اللي بعد كده برضو التوقيت ده مناسب، دي برضو مناسبة. نشوف الرقم ده مناسب. اخر رسمة دي نخليها دي مثلا هنا 0 ودي هنا نص ثانية. ونيجي لاخر سهم ده برضو كده مظبوط. وتعالوا كده نجرب مع بعض. فيديوهات السبورة البيضاء بتمر ب3 مراحل. اول مرحلة هي كتابة السكريبت، وتاني مرحلة هي تحويل السكريبت لصوت، وتالت مرحلة هي انشاء فيديو الوايت بورد انيميشن. اظن ظبطت كده بالظبط الصوت مع الصورة مع حركة السهم. بعد ما انت بقى خلصت المشروع بتاعك بقى محتاج انك انت تعمل اكسبورد بقى للمشروع بتاعك، فبتضغط على علامة الداونلود. وزي ما احنا قلنا انت هنا بتبدأ تختار اللوجو بتاع القناة بتاعتك او الصفحة او العلامة التجارية. مثلا هنختار هنا كورس صناعة فيديوهات السبورة البيضاء واقول له اوبن. بعد كده بضغط على علامة الداونلود، وزي ما احنا قلنا بينزل بصيغة AVI، ونسيب هنا نفس النورمال سايز اللي هي 640، واللي فريم ريت نخليها 25. وعاوز تسمي بقى المشروع بتاعك عادي او تسيبه زي ما هو، بعد كده تسميه بعدين مفيش مشكلة وتقول له موافق. طبعا هو هنا بقى هياخد وقت معاك على ما يبدأ يحمل المشروع بتاعك. اول مرحلة هي كتابة السكريبت، وتاني مرحلة هي تحويل. وبكده يبقى الفيديو نزل عندك على جهاز الكمبيوتر، واصبح جاهز بقى ترفعه على منصات العمل بقى المختلفة او السوشيال ميديا سواء فيسبوك او يوتيوب. وبكده نبقى انتهينا من اخر محاضرة في المستوى الاول اللي هو البيجنر في كورس الوايت بورد انيميشن. نحاول بقى نطبق على المستوى دوت كويس جدا، ولو في اي استفسارات او اسئلة ابعتوها لنا على الجروب، وان شاء الله نبدأ بعد كده في المستوى المتقدم او الادفانسد، نعمل بقى فيديوهات احترافية باستخدام الوايت بورد انيميشن. والسلام عليكم.